يا حبايب تيتا صبورة، جوزك اللي كل يوم يقلب عليك الترابيزة ويطلعك انت اللي غلطانة. تعالي اقولك تعملي ايه معايا. اول حاجة بقى تعمليها هي ايه؟ ان انت ما تخشيش اي خناقة معاه. ايوه يا حبيبتي، اوعي تخشي اي خناقة معاه، لان دوت اول حاجة بيبقى عايزك تخشي فيها. هو بيعمل كده عشان يضايقك وينرفزك، فانتي اول سلاح تمسكيه ايه؟ ان انتي ما تبرريش. النرجسي بيبقى عايزك تدافع عن نفسك عشان يطلعك كدابة. ايوه والله، عشان يطلعك كداب. فلما يقولك انتي مهملة تردي تقولي ايه؟ هي كلمة واحدة، ممكن، بصوت كده ايه، واثق في نفسه، وتسكتي عشان ايه؟ تهزيه. لو عايزه تهزيه بجد ما ترديش عليه وما تخشيش اي خناقه معاه. اسمعي كلام تيتا. طب جربي كده وهتشوفي، هو اللي هيتهز بدل ما انت اللي تتهزي. طب لما يقولك انت مهمله تردي تقولي ايه بقى؟ ممكن، وتسكتي. طب هيتجنن بقى، مستني بقى تبرري. فالسكوت ده بيعمل فيه ايه؟ بيحرقه كده، بيولعه ويتهز كده من جوه. طب تاني حاجة بقى تعمليها ايه يا حبيبة تيتا؟ طريقة بقى الصخرة الرمادية دي، تبقي كأنك تلجة كده، تلجة. تعملي ايه بقى؟ يعني ايه صخرة رمادية؟ يعني ردودك تبقى مملة. اه والله تبقى مملة وباردة، ما فيهاش اي مشاعر. يقولك انت فاشلة تردي تقولي ايه؟ طيب. يقول لك امك هي السبب تردي تقولي له ايه؟ وجهة نظر. فالنرجسي بيتغذى على زعلك ودموعك. لما تبقي بقى صخرة يجوع ويسيبك ايه. تالت حاجة بقى يا حبيبة قلبي، تحمي ولادك. وهي دي بقى اهم نقطة، اهم نقطة، تحمي ولادك. فانتي طبعا ايه، ولادك تحتهم مليون خط. شتمك تستحملي، تطنشي، تتبعي مع الخطط دي، بس لغاية ولادك تعملي ايه بقى؟ تقفي زي الاسد في وشه. ابدا. بس ايه، ما تقعديش بقى تقلبي الدنيا. احنا عايزين بقى ايه؟ بهدوء كده وبالراحه، بصوت واطي قوي كده تكلميه، ما تعليش صوتك، لا، وبصوت ثابت. ان الولاد ملهمش دعوه بمشاكلنا. هي دي ممكن تدخلك معاه في مشاكل تانية ويتغاظ ويستفزك بولادك، بس مرة اتنين تلاتة لما تثبتي على الوضع ده هيبطل. جربي كده واسمعي كلام تيتا وهتشوفي ان شاء الله. طيب، وتقعدي تقولي له ايه بصوت واطي كده؟ الولاد ملهمش دعوه بمشاكلنا. طب هتعلمي ابنك بقى وبنتك ايه؟ اول لما بابا يزعق جامد تجري على اوضتك. وممكن بقى لو عنده سماعه ولا موبايل يحط السماعه في ودنه ولا يسمع اي حاجه لغايه لما انت ايه؟ تخلصي مشكلتك. المهم الولاد يطلعوا ايه؟ بعيد عن المشاكل ديت عشان تحميهم. بالاتفاق ايه كده معاهم واحده واحده. طيب. طيب انت بقى اللي امانهم، يعني انت امانهم، وانت بقى الايه الحمى بتاعهم والدرع ده. فانت لازم تكوني قويه كده وثابته، واعصابك بقى تلاجة كده، وكل حاجه ايه تعمليها بهدوء كده وتخططي له بدل ما هو اللي يخطط لك. طيب، الخلاصه بقى ان انت لازم تحمي قلبك. تحمي قلبك يا حبيبتي. قلبك ده بقى هو المهم. قلبك بقى ده هو المهم. هو ده بقى اللي انا عايزه اطبطب عليه الصراحه، وتستفادي من خبرات تيتا حبيبتك. طيب اسمعي بقى، هو اول حاجه كده عمره ما هيتغير. ما تحطيش امل بقى ان هو يقعد يتغير، بس ايه، نخلي املنا بربنا ونقول ايه؟ لا ان شاء الله، وتدعي انه ربنا يهديه ويكفيكي شره. دي اهم حاجه، يكفيكي شره. لو دعيتي ربنا يكفيكي شره والله لا يكفيكي شره. بس ان انت تقعدي تقولي يتغير واتكلم ونتفاهم وزي الناس العقلانيين، لا لا، انسي الحكايه دي خالص. ماشي؟ فانت ايه، بدل ما تنتظري بقى منه الاعذار وان هو يجي يعتذر لك،
عمره ما هيجي يعتذرلك. فانت تعملي ايه بقى؟ حبي نفسك انت بقى، حبي نفسك وركزي مع نفسك. اعملي لك كوبايه شاي، تقعدي كده تنيمي العيال، تقعدي كده على رواقه، روقي نفسك وابحثي كده في علم النفس اتعامل ازاي، اطلع بنفسي ازاي، احافظ على قلبي ازاي، وانت ان شاء الله هتبقي زي الفل. ويكون هدفك بقى ايه؟ ولادك ومستقبل ولادك، وما تخلوش يهزك ابدا. طيب مش كده ولا ايه يا ولاد؟ طب لو عايزه بقى يا حبيبه قلبي، النصايح كتير والحياه مليانه كتير، انت عايزه جزء تاني، يعني اكتبي لي في الكومنتات. كملي يا تيتا وانا معاكم في كل حاجه، ونتكلم مع بعض ان شاء الله يا حبايبي. فلو انت عايزه نصايح تانية اكتبي لي وانا معاكم ان شاء الله تكوني كويسه. ويا رب تكون المعلومات دي فادتك، وان شاء الله تطبقيها وتقولي لي بجد حصلت ولا لا. بس ان شاء الله هتحصل، وان شاء الله تبقي كويسه، وان شاء الله ربنا هيهديك.